بيكم. النهاردة هنتعلم خطوة جديدة في الإكسل، وهي الكاستم ليست. الكاستم ليست ده ازاي اعمل قائمة داخل البرنامج بتاع الإكسل نفسه. ازاي؟ تعالوا كده نشوف. دلوقتي انا لو عملت مثلا كده، كتبت يناير وجيت عملت لها اوتو فيل كده بالمنظر ده، هتنزل يناير يناير يناير. لا، انا عايزة تنزل يناير فبراير مارس، وتنزل الشهور كلها. فهعمل ايه؟ انا لازم ادخلها داخل البرنامج. فهروح عند الفايل، هختار من الفايل مور، ومن مور هختار اوبشنز، ومن اوبشنز دي هختار ادفانسد، ومن عند الادفانسد كده هننزل تحت شوية وهقول له ايه؟ edit custom lists. هدوس عليها، هكتب هنا كده في الليستة دي واقول له يناير فبراير مارس ابريل مايو يونيو. المهم هننزل بيها لاخر الايه؟ الشهور، هنكتبها للاخر. تمام. وبعد كده هقول له ايه؟ اوكي. تمام. لما اجي بقى هنا كده اكتب يناير واعمل لها اوتو فيل كده، جالي ايه؟ يناير فبراير مارس ابريل مايو يونيو. المفروض بقى يكمل للاخر لو انا كملت معاه للاخر. يعني لو انا كملت معاه للاخر كده يكمل لحد اخر الشهر. طيب انا لو عندي مثلا محمد، احمد، ابراهيم، عندي كمية مثلا 100 شخص عندي في الاكسل، وانا عايزة كل ما اكتب، مش عايزة اكتبهم بقى، انا عايزة اخليهم داخل البرنامج استخدمهم على طول. ال100 شخص هم ال100 شخص اللي انا عايزاهم. فهعمل ايه؟ هحدد عليهم كده، هحدد عليه واجي اقول له من فايل، وهقول له مور اوبشنز، وبعد كده ادفانسد، ومن ادفانسد كده هقول له edit custom lists. وبعدين هو انا حددتهم اهو، فبقول لي ايه؟ هتدخليهم جوه الليسته بتاعتك؟ اقول له import، دخلهم لي. ده راح مدخلهم هنا اهو. ماشي. واقوم قايله له اوكي. تمام. هاجي بقى لو كتبت كده محمد، مجرد ما بعمل اوتو فيل كده من هنا كده، هعمل اوتو فيل اهو، جاب لي محمد احمد ابراهيم. لو 100 هيجيبهم لي طالما انا علمت له عليهم ودخلتها. طيب انا عايزه بقى احذفهم. مثلا لو عايزه احذف الليسته دي، الكاستم ليست ده اللي انا عملته داخل البرنامج، هعمل ايه؟ هاجي باخدك من فايل هنا، وهعمل من مور اوبشنز، هاجي كده وهقول له ادفانسد. من ادفانسد كده هاجي تحت، يلا edit custom list. طيب هاجي هنا اهو انا عايز احذف الليسته دي، هاجي ادوس كده واقول له ديليت، احذفها لي. بيقول لي انت متاكده ان انت هتحذفيها؟ اقول له اوكي، اتحذفت. طب انا مش عايزه يناير فبراير مارس بالعربي، باخدك هاجي هنا كده واقف، هقول له ايه؟ ديليت. جابها لي اهي كده. اقول له لا انا مش عايزاها بقى، خلاص الليسته دي انا مش عايزاها، احذفها. اقول له اوكي. طب بص، انا ما اقدرش بقى احذف من هنا اللي داخل البرنامج، ما اقدرش اعمل له حذف. ليه؟ لان هو متبرمج على كده، فما ينفعش اعمل له هنا ديليت ولا اي حاجه. بص طفي لي الانوار بتاعتي. تمام. فانا خلاص حذفته، وحذفت اللي انا ايه؟ مش عايزاه. القايمه اللي انا دخلتها انا حذفتها بعد كده طالما مش محتاجاه. كده نكون خلصنا درس النهاردة. لو في أي سؤال أو نقطة مش واضحة اكتبولي في التعليقات وأنا هرد عليكم إن شاء الله.
ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من سلسلة الإكسل من البداية للاحتراف.